كمان. Bonjour. Bonjour. باركيلي. بشو؟ واخيرا اشتريت سيارة حلم حياتي. لا. نعم. شريت سيارة؟ بتعقد انجو، بتعقد. سيارة أول شي sport. ايه. لونها bleu gitane. كثير حلو اللون. Décapotable. لا. بتقتل. عم تمزحي؟ نعم. أي سنة؟ 2014. جديدة؟ جديدة، بعد من الشركة؟ من البنك هلا هلا هلا. عم تمزحي؟ من الشركة. دفعتي كاش؟ أكيد لا كاش، تقسيط. قسطيها؟ مين بعد بيدفع كاش؟ قد ايه يعني؟ قسطت على 5 سنين. لا. بس بتطير العقل، بعدني هلا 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 راجعة من البنك. مبروك حياتي. طب بدي اشوفها وينها؟ تعال يا حي بال parking. صفيتيها؟ إيه. يما. بتعقد بتعقد. لحظة لحظة لحظة. طب وين؟ لحظة دقيقة، ما تفتحي. يلا. ما تفتحي. 1 2 3. شو ما تقولي لي؟ شو؟ شو شو؟ شو؟ بدي شوفي ما أحلاها هالسيارة. لا يا سيارة. بدك أنجو سيارتي. هيدا الدولابين؟ بدك شوفي كما قلت لك عطوني إياها بالتقسيط. ايه بالتقسيط. انه انجو ركزي معي حياتي. بالتقسيط أول دفعة بيطلع لك الدولابين مع الجنطين، ثاني دفعة بيطلع لك ثاني دولابين، بعدين الثالثة بيركبوا لك ال body، بعدين بحطوا الشاسيه، بعدين بحطوا الموتور، يعني على 5 سنين بيطرشوها وبيستلمها. مبسوطة؟ بدي جربك ما بعقدوا؟ كثير حلوين، خاصة ال bleu gitane كثير قوي. ايه بعد ما بين كثير. طب طلعي، بدكش نعمل كزدورة؟ لا ما لازم اعمل لها rodage قبل. Sorry، مبرق لك اياها غير مرة. طيب. حلوة، حطيت ايه مبروك. حتى ما حدا ياخذهم. حبيبتي الله يخلي لك اياها. كثير حلوة. وظفك؟